العباد، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالطبيعة اي واحد قرا ال titre نتاع الفيديو هذايا كيفاش تولي مافيوزي، قاش معناتها كيفاش تولي مافيوزي؟ effectivement كيفاش تولي مافيوزي حاجة سهلة على الاخر. ما عليك كان تطبق ثلاثة حاجات. الحاجة الاولى انك ما تضويش وما تحكي مع حدا واحد، تتكلم كلمة وقص. حاجة ثانية انك تقتل العباد وما تسخف على حتى واحد. حاجة ثالثة انك ما تخافش من حاجة. باش تطبق ثلاثة حاجات هذوما ما عليك كان صب Assassin's Creed Black Flag تلعبها بالكدا باش تستانس بها. شوف معايا. نكون وصلنا لاخر الفيديو. كان عجبكم الفيديو اعملوا like، كان ما عجبكمش الفيديو normal اعملوا dislike. Abonnez-vous sur ma chaîne YouTube et à la prochaine.